السلام عليكم. لا تنسوا الإعجاب والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لمزيد من العطاء والتألق. يشتكي الكثير من الناس من ضيق في الرزق، ولا يعلم هؤلاء أن أعماله السيئة هي السبب في ضيق رزقه. فهناك 8 أعمال محرمة يقوم بها الكثير من الناس وتكون سببا في ضيق الرزق، فيفعلها الكثير ولا يعرفون أنها السبب في قلة رزقهم وعدم البركة فيه. فعلينا الحذر من هذه الأعمال فنبتعد عن فعلها كي ينجينا الله تعالى من عذابه في الدنيا والآخرة ويوسع علينا رزقنا. فما هذه الأعمال المحرمة التي تمنع الرزق؟ أولا، ارتكاب الفواحش مثل الزنا، فإنها سبب في الفقر. عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: ما ظهر في قوم الربا والزنا إلا أحلوا بأنفسهم عقاب الله عز وجل. ثانيا، الغش في الكيل والميزان، فالله تعالى توعد فاعله بالويل في الدنيا والآخرة. قال تعالى: ويل للمطففين الذين إذا اكتالوا على الناس يستوفون وإذا كالوهم أو وزنوهم يخسرون ألا يظن أولئك أنهم مبعوثون ليوم عظيم. ثالثا، عدم الاحتكام إلى شرع الله تعالى والتمسك بالقوانين التي وضعها الناس. قال تعالى: ومن لم يحكم بما أنزل الله فأولئك هم الظالمون. رابعا، التعامل بالربا، فالربا سبب في الفقر. قال تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وذروا ما بقي من الربا إن كنتم مؤمنين، فإن لم تفعلوا فأذنوا بحرب من الله ورسوله. خامسا، التعامل بالاحتكار في السلع، فيخبئ السلعة حتى يرتفع سعرها ثم يبيعها للناس بسعر مرتفع، فهذا سبب في محق البركة وسبب في الفقر. سادسا، ترك الاستغفار، فالاستغفار سبب في سعة الخير والرزق. قال تعالى: فقلت استغفروا ربكم إنه كان غفارا يرسل السماء عليكم مدرارا ويمددكم بأموال وبنين ويجعل لكم جنات ويجعل لكم أنهارا. سابعا، امتناع الناس عن إخراج الزكاة، فلو أخرج الناس زكاتهم فلا تجد فقيرا واحدا، فإن الزكاة فرض على المسلمين ويجب عليهم إخراجها. ثامنا، كثرة الحلف بالله كذبا. قال النبي صلى الله عليه وسلم: من حلف على يمين هو فيه كاذب يقطع بها مال المسلم بغير حق فالله عليه غضبان. وفي رواية أخرى: فقد أوجب الله عليه النار وحرم عليه الجنة. فعلينا الابتعاد عن هذه الأعمال المحرمة.